حبيبي الغالي، قرة عيني، بني، بنيتي، أخي، أختي، أمي، أبي، خلونا نجدد العهد مع الله جل وعلا، خلونا نتوب لله جل وعلا، خلونا نقبل على الله، خلونا نكون مع الله. فما خاب من كان مع الله. يا فلان اذكر نعم الله، يا فلان تب إلى الله، يا فلان أقبل على الله، يا فلان يكفي يكفي. إلى متى؟ إلى متى وأنت على هالحال؟ يكفي، خلاص معاصي، يكفي ذنوب، يكفي كبائر، يكفي مخدرات، يكفي أغاني، يكفي تبرج يا نساء ارحموا الشباب، يكفي تبرج، يكفي عباءات مخصرة، يكفي لثام، يكفي كشف للوجوه، يكفي حرق لقلوب الشباب. لن تسلم ذمتك يا أمة الله من تضيع الشباب وأنت المسؤولة عند الله يوم القيامة. كل نفس بما كسبت رهينة. ولا تظن يا شاب أنك معذور، لا والله ما أنت معذور. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أهل المخدرات ينادونك، أهل التفجير ينادونك، أهل الفساد ينادونك، أهل الكبائر ينادونك. يا حبيبي أجب رب الأرض والسماوات. يا غالي الله يناديك، الله جل وعلا جل وعلا يناديك. قل يا عبادي، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. يا ابن آدم حملت في بطن أمك لم يسمعك أحد، وجاءك الطعام في بطن أمك لم يقدره إلا الله، خرجت من بطن أمك وحاربت الله جل وعلا. لو ضاقت الأرض عليك بما رحبت لن تجد إلا الله. وأقسم بالله لو ذهبت أينما ذهبت لن تجد إلا باب الله جل وعلا. ستغسل لوحدك وستكفن لوحدك وستدفن لوحدك وستترك لوحدك. حبيبي حفرتك تحفر وأنت لا تزال تعصي. قل لي بربك كيف تلقى الله؟ قل لي بربك ماذا قدمت لله؟ أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.